السلام الخوت صافا ترونكيل كلشي مزيان. هاد القطايس مقود بجد اسرائيلي ولكن خطير. سو الدراري دونك غنجاوب على كيسيون ديال سي محمد باغينال. عيد مبارك سعيد وميرسي بزاف على لي فيديو اللي كدير، الله يحفظك. خويا عندي واحد السؤال، دابا انا كنقرا في استي او اف بي بي تي وداير ديفلوبمون انفورماتيك. بغيت نعرف اذا كنتي غادي تختار ما بين لا كومبيتونس و لا نوت ديال الدبلوم، شكون غادي تختار اخويا؟ كيسيون مهمه الصاد. دونك باش نجاوب عليها، دونك نقول الدراري بعدا الا ما كنتيش ابوني تابونا الصاد، وتنقول الدراري كاملين اللي تعجبهم الكونتوني تابونا باش يشجعوا لاشين اي المحتوى. و دونك الكيسيون الا بغيت نتريتيها، المهم نتريتيها لوجيكمون. دونك انت بغيتي تقول لي واش الانسان ملي تيكون دونك تيقرا ايتوديون واش يختار يولي مجهد في اون كومبيتونس ولا يركز على الدبلوم اللي راه ياخذ. بون اوكي، دونك حنا في المغرب وبزاف الدول كنتبازاو على الدبلوم باش تمشي دوز لونتروتيان. دونك الدبلوم غيمكننا باش نمشيو ندوزو ان اونتروتيان، داكور. اما غتمشي بحال هكا السلام عليكم، ما عندك لا كارطون لا كاريت لا والو، وغتجي وغتقول لهم بغيت ندوز اونتروتيان، عندك واحد في الألف ولا واحد في 500 ولا واحد في 100 كاع ديال لي شونس باش تمشي دوز ان اونتروتيان. دونك الهدف تاعنا هو نلقاو خدمه، داكور. ملي كتاخد ديبلوم تيهز لك واحد البروبابيليتي، داكور، باش تمشي دوز لونتروتيان. دونك تتولي عندك امكانيه غتمشي دوز لونتروتيان. من بعد لونتروتيان ملي كتوصل وتدير لونتروتيان تكون مع الريكروتور ديالك، ديك الوقيته خونا ما مسوقش الدبلوم تاعك وما مسوقش النقطه ديال الدبلوم ديالك ابار بون، ولكن غالبا سيرتو في الدومين تاعنا بنادم ما كيتسوقش النقطه تاع الدبلوم. الا كانت مزيانه هي هذيك، كانت ديبلوم راه ديبلوم راه ورقه وصافي، تسموها شرويطه ولا كارطونه ولا بون كارطونه ديبلوم كون ضربنا عليه تما باش نسموها شرويطه. دونك ديك اللحظه الريكروتور دونك عنده باغ اكزومبل 5 الناس ولا 4 الناس ولا غير انت بوحدك، بون نديرو 5 الناس باش تكون واحد كوميم واحد الكوتي ديال الكومبيتيسيون. دونك السيد ديك الوقيته ما كيشوفش غالبا الدبلوم ديالك، حيت الا جيتو نتوما 10 كاملين او اف بي بي تي هو باغي يخدم على بروجي باغ اكزومبل شي با بروجي كيستعمل جي 2 او، دونك غيشوف الناس اللي تعرفوا جافا جي 2 او، واخا واحد غيكون جايب 16 ولا 18 ولا شي با عنده المونسيون تري بيان في الدبلوم تاعو، ولكن غيهضر معاه غيلقاه المهم عنده نيفو عادي في جافا، واحد عنده 10 ولا 11 ولا 12 وغيلقاه تا كوتي تلقاه مجهد باغ اكزومبل شاد دي فريمورك ديال جافا، شاد كيفاش كتخدم هذه كيفاش غدير هذه كيفاش نديرو، دونك زايد في النيفو باغ اكزومبل في هذا الدومين اللي محتاج ليه هو، دونك غادي يخدم داك خونا اللي محتاج ليه، داكوغ، حيت هو خاصو واحد تعرف الجافا، داكوغ، حيت عنده بروجي ديال جافا، داكوغ، فهمتي القضيه. دونك الانسان اون ميم طون خاصو يشد ديبلوم، داكوغ، بنقطه صافا بيس 11 12 13 لقى يشد اكثر بيس، ولكن اون ميم طون يحاول يركز على اون كومبيتونس اللي يكون هو تعجبو ويكون شويه فايد داك النيفو جون زيرو بازيك يكون شاد فيها شويه باش يمشي للسوق يكون بون يمشي يفيزي حاجه وحده، داكوغ.
واخا تيقول لك انسان مزيان يكون بوليفالون بلا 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 بلا، ولكن راه ليكول كتخليك بوليفالون حيت كتقريك بزاف د المواد. داكوغ، كتخليك تكون تضرب هنا وتضرب هنا وتضرب هنا وتضرب هنا. ولكن انت شخصيا كومون دير ابار في ليكول حاول تضرب في شي حاجه بزاف وتخصص فيها واحد شويه زايد باش تكون باش هي كنتي باغي انت دير فيها كارير، بلا ما تحاول بلا ما تحاول تكون. حيت كاين ناس كل واحد كيدير. كاين اللي كيشد كل شيء شويه شويه شويه، ماشي يشد كل شيء شويه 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 من الحاجه، وتمشي للمارشي الطرافاي تيبقى يدفع هنا يدفع هنا يدفع هنا يدفع هنا يدفع كل شيء. وابخي اللي خدموا باغ اكزومبل هو كان تيخدم جافا دوت نت بي اش بي ثلاثه كان تيخدم، عنده واحد نيفو بازيك. دونك تيجي للمارشي الطرافاي وكيدفع ديك زونتروتي، يدفع دي كومون دير دي زوفر دومبلوا بحال هكا. ابخي باغ اكزومبل مول بي اش بي كيخدموا صافي، كيمشي في بي اش بي كيضرب فيه عام عامين 3 سنين 4 سنين صافي، كيبقى عنده 4 ديكسبيريونس ديال بي اش بي. جافا ودوت نت نساو عليهم شويه وما عندوش دي زاني ديكسبيريونس. ابخي سي بون تيكمل في بي اش بي بوندون 10 ولا 15. وكاين هو اللي تيكون تيقرا تعجبو باغ اكزومبل شي با اون تكنولوجي دوني كتكون تعجبو، و دونك كيتخصص فيها واحد شويه وتيقول انا غادي نخدم في هاد التكنولوجي. دونك تبقى يدفع لي زوفر سورتو لي زوفر اللي تيكونوا متخصصين في هاد التكنولوجي، وكيمشي كيدوز فيها وكيكمل. دونك انا بالنسبه ليا لا نوت ولا الكومبيتونس، لا نوت اذا كنا غناخذوا لا نوت نعطيها 3 على 10، والكومبيتونس نعطيها 7 على 10. داكوغ، دونك انسان دونك ياخذ ديبلوم كوميم بواحد النقطه اللي صافا مقبوله، او او ميم طون ياخذ يشد اون كومبيتونس اللي غيقدر يخدم بها، حيت الهدف تاعنا في سورتو في الانفورماتيك هو لا كومبيتونس. اما ديك العقليه تاع الدبلوم وغتمشي وغتدفعوا للدوله والدوله غتخدمك وغتبقى عاصر 40 عام وانت كتمص في كومون ماشي كتمص كتخلص، وفي الاخر هذيك العقليه تبقى مريح وتسنى الدوله غادي تخدمك وتخدم عندها وتبقى عاصر 40 عام عندهم. ماشي تنقولها انها خايبه ولا عيانه ولا شي حاجه، ولكن في الدومين ديالنا ديفلوبمون ماشي خلينا من الدبلوم، ماشي غتدفع ديبلوم باش تبقى تطبع في حاله ازدياد، ولا عند خصك شي سافوار فير غديروا للناس. دونك لا كومبيتونس هي اللي اهم من الدبلوم. الدبلوم راه كيجي مع الخدمه مع العمليه تاع القرايه مع سير وجي وبقى تكون بريزون في ليكول من 8 حتى 6. مي بون في الاخر الكومبيتونس هي اللي كتخدمك. حيت شحال من وحدين قراو معايا في المغرب وعندهم باك بلس 5 و5 كون ديال بريفي وخسروا 20 مليون وما كيعرفوش حتى كونترول ام كونترول زد. داكور، وما خدموش حيت ماشي الدبلوم اللي غيخدمهم، حيت دونك حيت ماشي الدبلوم اللي غيخدمهم، حيت الكومبيتونس هي اللي غتخدمك. الا كنتي تصور حتى 5 سنين وانت جالس في اون ايكول ولا عامين وانت جالس في اون ايكول وشديتي الدبلوم وما عندك والو في راسك، راه ما غدير والو. واخا تمشي دوز اونتروتيان ما غدير والو. صافا ديال ريبونس الخاي محمد باغينال، وجمجموا لي الدراري وتابونا. بيس.